أخبار ماروكو 21. الخبر اليقين في الوقت والحين. السلام عليكم، مرحبا بكم متابعينا الأوفياء في كل مكان، متابعي قناة أخبار ماروكو 21. وفي هذا الخبر الجديد، تسبب حارس سيارة عشية اليوم في انقلاب سيارة من نوع داسيا بالقرب من شارع المراقبة بالقرب من بناية محطة القطار قادما بمدينة الفنيدق. وحسب مصادر محلية فإن حارس السيارات استلم مفاتيح السيارة المذكورة من أحد المواطنين قصد ركنها في المكان المخصص لها قبل أن يفقد السيطرة عليها وتنقلب أمام أنظار المواطنين. وأضافت المصادر أن الحارس المذكور أصيب بجروح خطيرة عجلت بنقله على وجه السرعة لمستشفى الحسن الثاني لتلقي العلاجات الضرورية. هذا وفتحت المصالح الأمنية بحثا مفصلا في الواقعة بتعليمات من النيابة العامة المختصة للوقوف على أسباب رئيسية في الحادث. في نهاية هذا الخبر لا تنسوا الاشتراك في قناة أخبار ماروكو 21 وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد.